Bonjour les filles, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui j'ai نصور معكم واحد لي بلا، هو بلا ولا اونطري، هو كاع بجوج كيف لانه سي اون غوسيت اللي كتصاوب يعني في 10 دقائق. الي جو في اتر جينيروز ان كارت في ربع ساعه، بغيت يكون كلشي يعني موجد ومتول ان كارت كيوجد. وكنقدروا نعدوه من لي زونطري ولا من لي بلا. بحال انا مثلا ملي كنمشي للريستورون دائما تنطلب هاد البلا هذا كو اونطري، لانه ديجا تيكون يعني خفيف على القلب، يعني تقدر تاخذو من بعد تاخذ البلا، ولا تقدر تكتفي غير بهاد البلا هذا بهاد لا روسيت اللي انا غنهضر لكم عليها، وخلاص دوزو للديسير ديريكت. دونك اليوم جيت نصاوب معكم كريفيت بيلبيل. كريفيت بيلبيل سي اون روسيت اللي كتصاوب تقريبا في 10 دقائق با بلوس، وزوينه انا ملي كنمشي يعني في المدن الساحليه بطبيعه الحال، ماشي في المدينه ديالي اللي هي تولوز، ولكن ملي كنمشي للمدن الساحليه اول حاجه كنطلب سي كريفيت بيلبيل قبل ما نطلب لا فريتور ولا لو روما ولا اي حاجه. كنطلب البيلبيل باسكو دابور سي بون، خفيف على القلب، يعني بحال اللي قلت لكم يقدر يدوز بلا كوم يقدر يدوز اون اونطري. دونك خليكم معايا دوزو المقادير. دونك بالنسبه لهاد يعني هاد لا روسيت اللي قلت لكم هي سامبل اي فاسيل. اول حاجه غادي نحتاجو لا كريفيت، غير هي تكون بطبيعه الحال منقيه ديكورتيكي مغسوله، يعني تكون واجده. وكنحتاجو المعدنوس، وكنحتاجو الثوم مفروم اولا ثومه محكوكه. انا جيسبر يكونوا الناس كيديروا بحالي، لانه انا دائما كنحكها لانه سا دون بلوس دو غو، احسن من ملي كتكون مشلوطه. فوالا كنحتاجو الثوم، وكنحتاجو لا بيوري دو طوماط. انا هاد لا بيوري كنصاوبها بيديا، يعني كنصاوبها وكنوجدها، هاي هذه ديال الدار. وكنحتاجو بطبيعه الحال الزيت البلديه، لانه هاد كريفيت بيلبيل ضروري من الزيت البلديه، سي تري امبورطون. الزيت البلديه كيجي بها روعه ومذاق هائل. ننصحكم انا ملي ديروا كريفيت بيلبيل ضروري الزيت البلديه. ومن بعد غادي ندوزو للمقادير اللي هما عاديين، زعما ماشي شي حاجه اكسترا اوردينير، اللي هما عاديين، يعني الفلفله حمراء، لو بيمون روج، ولو كومان. انا بنتي ما كتاكلش الكمون، درت شويه د الكمون باش ما تعيقش بيا اونتر نو. والورقه ديال مريم ماشي ديال موسى كوم جانسيست توجور، و السودانيه، والبزار والملحه دائما حسب الذوق. بحال اللي كتعرفوا ان الكروفيت كيكون دائما مالح، enfin تو سكي مير كيكون مالح، دونك يعني تنديروا قبيصه، مي فريمون قبيصه ديال الملحه. دونك المقادير هما هادو بحال اللي وريتكم. خليكم معايا ندوزو باش نصاوبوا البقيه. دونك على بركه الله اني سخنت المقله ديالي اللي غادي نصاوب فيها الكروفيت. اول حاجه غادي ندير الزويته البلديه اللي حنا هضرنا عليها، اللي قلت لكم سي تري امبورطون، لانه لا كريفيت بلا زيت بلديه ماهاش كريفيت، وسيرتو ملي كتكون بيلبيل. دونك غادي نديرو الزويته ديالنا، ومن بعد غادي ندير هذيك لا بيوري اللي قلت لكم انا مصاوبه. يعني هاد لا بيوري اللي كنصاوب انا ساهله، ماشي شي حاجه صعيبه، غير انا المهم خصني ندير لكم في الحقيقه وصفه باش تعرفوا كيفاش كنصاوبها. يعني كنحيد ليها الزريعه، كنحيد ليها الجلده، كنخلي غير لاشير، يعني لاشير بوحدها، ما كنخليش بحال اللي كيديروا الناس كيخليو الزريعه. انا لا، الزريعه كتحمضها ليا، و جيم با حتى لا تيكستور ديالها ملي كتبقى في الفم ما كتعجبنيش. دونك فوالا. دونك غادي نديو نجيب هاد
الميتشه ديالي هنايا. enfin c'est la purée de tomate. فوالا غادي نخليها تمشي في هاد الزويته هادي. ما عرفتش انا ديما كناخذ هادي، ما عرفتش علاش. عندي شي حوايج لي فيتيش عندي كنبقى محافظه عليهم وكيعجبوني نخدم بهم، ومنهم هادي. دونك فوالا ديجا كانت لابال ديالي سخونه، ودرت عليها الكولي دو طوماط بيغي. ودابا غادي ندير الثومه المحكوكه، بحال اللي قلت لكم الثومه المحكوكه كتجي احسن من الثومه المشلوبه، كتعطي بلوس دو غو. وبطبيعه الحال كروفيت بيلبيل كيبغي تكون الثومه زايده. دونك فوالا انا درت هنا اكزاكتومون درت 5 ديال لي كوس ان بو كبارين ماشي صغيورين، درت 5. ومن بعد غادي نلوح الورقه مريم، يعني قبل الاقامه غادي نخليها هنايا تاخذ وقتها. فوالا كوم سوسي، لانه غادي نخلي هاد المطيشه هادي هي الي ديجا بريباري سي با، ولكن بغيت نخلي غير شويه الطوماط طرخه ليا، وهاد الورقه ديال مريم حتى هي تعطيني شويه لوغو ديالها. ومن بعد عاد نرجع البقيه. خليكم معايا ما تقطعوش. دونك فوالا ها لا صوص ديالنا، لا طوماط enfin لا بيغي طوماط ها هي غلات مع ديك التويمه ديالنا، سي لو بلوز امبورطون. دابا غادي ندير لي كروفيت، ولكن غادي نقول لكم لي كروفيت ما تخليوهمش يطيبوا بزاف. دائما نوصيكم لي كروفيت ما عمركم تخليوهم يطيبوا بزاف. راك هانتوما بحال اللي كتشوفوا الكاباري ديال لا كروفيت ديالي راه ماشي صغير راه كبير، غير ملي كيطيبوا بزاف كيتكمشوا وخلاص ما كيبقاوش لذاذ، ما كتبقاش فيهم هذيك يعني هذاك يل بيرد لوغ غو. دابا غادي ندير المقادير ديالنا اللي هضرنا عليها بحال اللي قلت لكم، اللي هي السودانيه والملحه والبزار والكمون والتحميره الحلوه. دونك غادي ندير كلشي دان سول كو كوم سوسي. فوالا وغادي نخلي باش قلت لكم انا راه هاد لو بلا ولا لونطري كتوجد دغيا دغيا، يعني قلت لكم لا كريفيت ما طيبش بزاف، يعني ما تاخذش بزاف الوقت. لو بليز امبورطون هو ان لا صوص اللي تكون طايبه مزيان، لا صوص طوماط اللي كنهضروا عليها على هذا الشكل هذا بحال اللي كتشوفوا. وغادي نخليها تقريبا واحد 2 دقائق با بلوس، وغادي نرجع معكم. دونك فوالا بحال اللي كتشوفوا ها لا كروفيت ديالي خدات وقتها ديال 2 مينوت. بحال اللي قلت لكم راه البلا ما كياخذش لو بلا ولا لونطري ما كياخذش وقت بزاف. دابا غادي نزيد المعدنوس البيرسيل. فوالا سي ا لا فان عاد كنديرو على هذا الشكل هذا. دائما نوصفوا المعدنوس في الكروفيت بيبيل هو الاخر، باسكو سينون ابخي اون لو بير. الا درناه قبل اون لو بير اون لو فوا بلو، حتى داك لو غو ديالو ما كنحسوش به. دونك هانتوما بحال اللي شفتوا ها هي هاد كروفيت بيبيل، يعني وجدتها في 5 دقائق، يعني ماشي بزاف. 5 دقائق خص غير كلشي يكون موجد ومتول. فوالا ها هو. دابا باش هذاك لو بيرسيل يعطي المذاق ديالو مع الورقه ديال مريم، فين هي ورقه مريم؟ ها هي.
غادي نخليه تقريبا دقيقه با بلوس، وغادي ندوز معكم لاكومبانيومون اللي باش غنأكومباني هاد البيل ديالي. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو الصراحه، حيت دائما كناخذ من وقتكم بزاف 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 بزاف. دونك غادي نمشي وغادي نوجد وغادي نرجع لكم من بعد دقيقه. Donc voilà, là je reviens avec vous pour l'accompagnement de ma crevette pil-pil. Voilà, j'ai préparé une toute petite salade que je vais réaliser devant vous. C'est une salade simple. Donc j'ai pris des endives. Les endives اللي هما هادو بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش les endives. Donc les endives هو هذا. Les endives. J'ai pris du fromage du comté, ولكن اللي عنده موجود الكرويير يدير الكرويير، y a pas de problème. انا درت le comté ou le fromage bleu ولا le roquefort اللي موجود عندكم، et des noix ou bien sûr la sauce اللي انا صوت. هاد لا صوص درت فيها لا موطارد، درت فيها الزيت البلديه، ودرت فيها البزار، ودرت فيها الملحه، ودرت فيها لو سيترون. انا دائما ما كنديرش الخل لانه الخل كيخمر لاصوص، وانا ما كيعجبنيش لاصوص ملي كتكون مخمره، كيعجبني انها تكون هكا ليجير على هذا الشكل هذا بحال اللي كتشوفوها. فوالا على هذا الشكل هذا. دونك فوالا انا غادي نصاوب جو رياليزي لا سالاد دو بامبو بحال اللي كتشوفوا. دونك غادي ناخذوا لي زونتيف ديالنا على هذا الشكل هذا. هادشي pour accompagner bien sûr les crevettes pil-pil ديالنا. باش ما نقولش دياولي حيت انا ديما كنقول دياولي، عيقت بهاد دياولي، ولكن راه جو لو في با اكسبري، راه كتخرج ليا هكا. فوالا لي كور دونديف هادو سي تري تري بون. لي كور تيكونوا زوينين، ما نكرهش انا تكون دونديف كامله غير بلي كور. فوالا دونك جو مي tout comme ça, comme vous le voyez. J'espère, allez, je vais changer de place pour que vous puissiez voir. Voilà, comme ceci. هاد لا سالاد كتكون على هاد الشكل هذا اللي انا جو في accompagner les crevettes avec. Voilà. هاد لا سالاد دونديف حتى هي خفيفه، حتى هي ريجيم، يعني ماشي شي حاجه اللي ثقيله على القلب. خلاص راني وريتكم دونديف. دابا غادي ندير لو فرomاج اللي انا قلت لكم درت لو كونتي، ولكن الا عندكم الكرويير ديروه. وفوق منه غادي نديرو لو بلو. الا ما عندكمش لو بلو ديروا لو روكفور. لو روكفور سي encore mieux, سي encore meilleur. ومن بعد غادي نديرو لي نوا ديالنا على هاد الطريقه هادي. عرفتي هاد لا سالاد كتجي فنه بلي نوا هكا، جوست كوم سا. Et pour donner du peps la salade, كنزيدو واحد 2-3 morceaux de pamplemousse. فوالا على هاد الشكل هذا سي تري تري بون، زوين وجديد، لانه البومبلوموس كتكون فيه هذيك المروريه et ça donne du peps la salade. دونك لا سالاد ديالنا ها هي وجدات. سمحوا لي انا راه عندي مع المسيح. دابا جو في ميلونجي بيان سور لا فينيغريت اللي بحال اللي قلت لكم انا صوبت بحال اللي كتشوفوا. جيسبر تكونوا كتشوفوها اللي صوبتها بالزيت البلديه والبزار والملح ولا موطارد، ودرت لو سيترون بحال اللي قلت لكم. ما كنبغيش ندير هذا الخل اللي هو لو فيناغر كيخمر لاصوص. ودابا جو في اروزي لو تو بحال هكا. جربوا هاد لا سالاد هادي والله ما تشبعوا منها، غزاله فنه.
ولذيذه وكتواتى مع البيل اللي درت انا. دونك فوالا. Allez, je suis généreuse, je m'étouffe. Donc voilà, هذا سلاد je vais réaliser devant vous. خليكم معايا، عطيوني دقيقة وهاني معكم في التقديم. دونك فوالا، ها هو الطاجين ديالنا بيبي وجاد بحال اللي كتشوفوا، معاه لاكومبانيمون ديالو اللي هي لا سلاد اللي كيكونساوط دي زونديف والفرماج بلو ولا الروكفور مع لي نوا ومع البومبلوموس ومع الكونتي ولا الروك ولا الكرويير اللي موجود عندكم. وها هو الطاجين سخون ديال البيبي بحال اللي كتشوفوا. فوالا كيجي على هاد الطريقه هادي. جيسبر يكون كيبان لكم مزيان، راه سخون وهزاه بيديا ودايره لي كون، ولكن المهم جيسبر يكون كيبان لكم راه باقي سخون. فوالا دونك الطاجين ديالنا كيجي على هاد الطريقه هادي، ولا سلاد بحال اللي قلت لكم. دونك جي اكومباني لا كروفيت بيبي مع هاد لا سلاد لانه هما بجوج سي دي روسيت خفاف وكيوجدوا بالزربه، يعني ما كياخذش بزاف د الوقت. كنتمنى انكم تجربوها. دونك فوالا بحال اللي شفتوا وجدت لكم الطاجين بيبي اللي هو ساهل وكيوجد في وقت وجيز جدا. درت معاه اون سلاد هي تري ليجير، يعني خفيفه بزاف. المهم على اي انا كتعجبني، جيسبر حتى نتوما تعجبكم. نشكركم بزاف، نقول لكم شكرا على المتابعه وشكرا على لي لايك ديالكم وشكرا على التعاليق ديالكم الزوينين، لانه هاد التعاليق ديالكم كلهم ça m'encourage باش نعطي من جهدي بلوس بلوس. سي فري كي دي بلا كو جوز با فير كنخاف يعني الناس يكونوا كياكلوش كلشي، ولكن معليش كنحاول جيساي ديكيليبري بحال اللي تنقولوا. دونك تنشكركم وتنقول لكم سمحوا لي بزاف، كناخذ من وقتكم. شكرا على التعليق وعلى البصمات واللايكات، وتنقول لكم دائما ما تنساوش راكم ديما في البال.